ويلي يمه، ماكو بنت الحلال، ابن الحلال يصعد ويغير للجو، غير لمزاجي. لك عيني يمه، النوب الجو صار مو طبيعي. ويلي فدوى الله، بعد ذاك القمر الواقف، بلشي الله يأشر لي لاني طالب تاكسي. الله يساعدك حجي. شنو حجي؟ هاز كارك ابوك. العفو عيوني، اعذرني. اي هسه تمام. الله يساعدك ابو الشباب. ويساعد بختك قلبي. ويلي يابا، مع الغزل شلون لايق له، صار لي قد ما سامعه غزل. يما فدوة، اجعل ما حد غيرك يصفن. ايش طلع القمر بهالحر؟ والله يا عويناتي عندي شقيلات وصار لي ساعة واقفة بالشارع. والله اشتعلوا صفحاتهم وحمت سياراتهم على هالدقة الناقصة. اصعد اصعدي لا يخرب الكيك يا كيكايتي. وين اوصلك يا قمر انت؟ خذني لأبعد مكان، اسرقني ولا تبقيني بهذا العالم الشرس. يما يما، باع الكلام ينقط عسل يا عسولة غزولتي. عيونها. عندما رأيتك أول مرة لقد ذاب قلبي، ومن شدة جمالك وحرارة قلبك ونظرات عيونك انت لقد معت. يا إلهي يا بعد حالي. أقول لك انطيني قرطة من خديداتك. مو أخجل وأخاف. لا تخجلين ولا تخافين، لين ما عندي سون على مود اشلع ذني الخدود. يلا بس ابدأ على الغزولة على كيفك. لك ليه عدب سز؟ يما بسم الله، وين حلم؟ الظهر الشمس دقت بيه الناقصة وحنان المرحومة خلاني أمسلت، بس بشرفي خوش كان حلم. يا ما تستحي اليوم أعلمك شلون تبني بوزك. تعال. لا يا الكعبة.